الصالون هذا ينتظم تحت إشراف السيد رئيس الحكومة لمدة 3 أيام. نظموا الوكالة التونسية للتكوين المهني وتشارك فيه بالقطاعات اللي تكون فيها الوكالة. مختلف المراكز نتاعنا زاد مشاركين في التظاهر هذايا، وكالة الإرشاد والتكوين الفلاحي. على هامش الصالون باش يتم تنظيم مباريات متكونين ومتربصي الوكالة التونسية للتكوين المهني في 4 قطاعات، هي الكهرباء والإلكترونيك، نسيج والإكساء، اللحام والتركيب المعدني والرسم على الحاسوب. إن شاء الله في الاختتام يتم تكريم الفائز من المباريات هذه. زاد فما خيمة البرة في قصر المؤتمرات، فضاء خارجي فيه ورشات حية باش الشاب اللي يجي للصالون هذايا يتعرف على التكوين المهني عن كثب، يلمس بيده شنو هو التكوين المهني، شنو القطاعات، مش يشوف معناها جوست ماتريال محطوط وكهو، معناها باش يشوف عباد قاعده تخدم باش نستقبلوا اكثر عدد ممكن من الشباب. الهدف من الصالون هو تعريف بالتكوين المهني، تعريف الشباب الكل بالتكوين المهني، منظومه التكوين المهني العمومي، باش نربطوه بالتشغيل بما ان يكون عندنا متخرجين من مراكزنا زاد كيف. هو فتح افاق للشباب اللي يحب يكون مستقبل.